يلا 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 معهم معهم يا عبد الله معهم. جمل لطة تعال جاء جاء شاهد شاهد لا لا غش غش يا حمد انزل انا قصير بس اني كبير كان كبير قدر حسان حسان هو اصغرنا انا ترى شوفوا ترى ما له شغل يعني طول انا صدق ان عمري 28 جاء 95 لا هجري والله ما ادري اضاف 6 كبري انت 16 لا انا 15 انا اكبر منك واحد وافهم مني بشان كثيره باقين علي لما هو الصدر بس الله يختمنا بخاتمه الله ان شاء الله يكتشف عشان يبتسم الماء والسدر باقي عليه القضمه القضمه بس لو انك حلقته اصير طويل هذا المشكله القضمه تفضل حب مشاركه ولا ايش؟ انت وش الفرق بين الهم والحزن؟ الهم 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 الحزن كلها نفس بعض اللي يجاوب يروح يده هو واحد واحد بنبدا من يمين خذ راحه ها تفضل تسمعك اسم شخص الهم طيب والحزن انك تفقد لك غالي تحزن عليه طيب اللي بعده الهم يا طول العمر السامي وين الغبر ايوه تفضل شكرا شكرا صراحه قاعد اشكرك على ايوه والحزن انك تحزن من شيء مهموم يعني من شنو اقول لك عيد السؤال ثاني عيد الثالث ها اعوذ بالله من ابليس استغفر الله هذه عادي قول طاف شيء جديد اذا تبغى تطوف قول طاف اللي بعده خلاص راح راح يا الغالي انا ندقر يا طويل العمر من هو لا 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 سلطان ما انت عندك عشان ما يرجع من بعيد روح يا طويل العمر والسلامة الهم مثل ما تقول شيء تنتظره شال اللي همه يصير ولا ما يصير طيب الحزن عشته لاحظتنا أنت فيه طيب اللي بعده تقريبا نفس الشيء الهم أنك تهتم لشيء شغلة أمور موضوع الحزن شيء في النفس يعني تحزن من فقد ولا زي كذا طيب الهم توقع المستقبل حلو والحزن في الماضي عليكم السلام ورحمة الله والحزن في الماضي طيب الهم طال عمرك هم دين ولا هم شيء هذا الهم ايوه والحزن فقد حب شيء ها طيب انا اشوف انهم اخوان من الابو جواب منطقي والله لان جواب العفو ها أنا مثل كلام مبارك مستقبل الهم والحزن ماضي طيب أنا يا طويل العمر أقول الهم هي في بالي بس أنا ما عرفت أقول روح وجبني أنا أقول شوف الحزن أنك تحزن يمكن على شخص بس الهم همك أنت عرفت بس انك تحزن على الناس بس الهم فيك انت طيب الهم فيني انا مثل ما تقول يعني يعني هم انت تخاف من هم يعني شيء بيجيك في المستقبل وخايف انه يجي طيب اما الحزن خلاص انت قد حزنت قول لا اله الا الله وبعدين عندي اضافه اسلم تسلم الهم اتوقع انه خاص والحزن عام طيب ارحب اغنام طلب خير في عالم موازي انت مهموم ولا حزين انا ايش الفرق احد يجي يسمع رجال ذو يقعد مهموم ولا حزين يا ابو علي طيب شو الفرق بين الهم والحزن الفرق بين الهم والحزن الله لا يجيب لا الهم ولا الحزن اللهم امين رد على السؤال بس الهم ممكن احتمال حدوث شيء لن يحصل تشيل همه ايوه والحزن تعيش الحزن حدث شيء وحزين فيه أما الهم إنه احتمال حدوث شيء وتفكر فيه ويهمك وكلها تتقارب لكن الهم هنا والحزن هنا طيب الفرق بين الهم والحزن أنا أقول الحزن فقد شخص
طيب حلو. وثانية شو اسمه اللي هو الهم. الهم هو إذا أشغلت بالك ولا في موقف صار لك ولا حاجة ايش تفكر فيها وتهتم بالموضوع. أنا عندي جواب. ها الهم اللي هو مثل هم العيش. أيوة طيب قلت لك غالي او عزيز شيء تعيشه عنده واللي حولك. طيب علشان تكون اوضح واسلس، الهم هم الدنيا، الهم عقلي شيء مشغل بالك، الحزن قلب في القلب اللي هو المشاعر صحيح. طيب ممكن ياتين رجال ده مهموم ما حصل وظيفة، اختبارات ما قدم زين، يشكي لي همه. أنا إذا تعاطفت معه فقط، سمعت شكواه وسكت. مثلاً قال أنا ما عندي وظيفة، سمعت أنا هنا بس تعاطفت معه فحزنت عليه فقط. لكن الحزن ممكن يتحول إلى هم لو صار همي إني كيف أساعد الرجال. صح. الحزن مستمر لمدة طويلة لأنه متعلق بالمشاعر. الهم لحظي بانقضاء الهم اللي مشغل بالك. وأقرب ما له الرجال ذا. الحزن ممكن على شيء بالماضي حزين عليه والآن مسمر معك من فقد غالي. الله لا يجعلنا من فقد غالي يا رب العالمين. أيوة أيوة بارك بارك مجاء وأنا أخوك بساعدك. وهذا هي بساطة. طيب إجابتي صح ولا لا يا أبو علي؟ هو عطى الإجابة شكرا. أنا اليوم كلش قاعد أقول أنا أطالب إن يحطون ترجمة. والله حزن إجابتي صح. أنا الهم وش الفرق بين الهم والحزن؟ في شيء يشغل بالك. أنا أقول والله ما عليه. أبشر أبشر زين زين. السؤال نعطيكم سؤال ثاني. الهم الله ها الهم هم والحزن حزن. الله أكبر عليك. اسمعوا أبشر بالإجابة. جابها ذيبان صح. أنا ما سمعت السؤال لكم. أقول الهم هم والحزن حزن. طيب الله وجهك صح. تعرفون ليه الهم هم والحزن حزن؟ طيب برر الهم عن الحزن. برر لك الهم منك تصير مهموم. يا سلام يا سلام. والحزن تصير حزين. حزين. الله اكبر عليك. الله اكبر يا اخي. ابهرتني صراحه ابهرتني ما شاء الله عليك. ما تفول من قال ما شاء الله عليك. اهم شيء قلت اذكر الصباح ها عشان ما حد يعطيك عين. والله أذكار الصباح قال يا قبل شوي والله وذكرنا الذكرات تنبع المؤمنين. الله يجعلني بدا وجه ها صح ها والله هيدا واحد الأربعمية حقت الفجر. ترى سوالف اللي قبل الرقاد ذي مشكلة. والله اللي بس صف الأول يا زياد. ما تحج. الفرق بين الهم والحزن. الهم والله رجل. الهم يا طويل العمر هو الحالة اللي تشيل همها. أيوه. والحزن هو الحزن يوم تحج على حالتنا. ما شاء الله. ها؟ أجل الحزن هو تحزن على حاجته ما عاد ينفع فيها والهم هو تشيل همها يعني باقي فيها باقي فيها رجع. لكن الحزن على شيء ما عاد فيه رجع راح. ها غدا وبكرة إيه ما المسؤول بعلم السائل. هو الصانية هذا نفس إجابتك. نفس الهم هم والحزن حزن. لا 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 مو صحيح مو صحيح. الحزن مرتبط بالمشاعر. مو صحيح مو صحيح. الهم إن الهم هو الحزن. لا في تفكيرك. علي وردي أديب عربي يقول الهم عقلي
والحزن قلبي. يا قلبي يا قلبي انت كيف المقلقل يا قلبي؟ الهم الحزن الهم قلبي الهم والحزن لا الحزن قلبي والهم فكري عقلي ما ادري وشو من هو ناصر الهم دروش يشغل مخي الصلف انا لبيك وش الفرق بين الهم والحزن؟ والله انا كنت مع عبده ايه كيف كذا؟ بشير الله وسعدك صح هرس بيض الله وجهك عليك حي والله ذي العين الحين اسلم اسلم وش الفرق؟ هذه وياه الهم صاد الهم يا طويل العمر الهم اللي هو هم الله والحزن اللي هو حزن الله اكبر ما شاء الله متفقين على الاجابه انا ارضي بخليكم لها يا طويل ريان هني ريان وش الفرق بين الهم والحزن؟ ايش ايش الفرق بين الهم وش وش الفرق بين الهم والحزن؟ الهم والحزن ايه الحزن احزن والهم شايل الهم وراني صاد الحزن دمعه دموع ايوه تلتي والهم تشيل لك هم وتضيق وتفاكر فيه وفي تنهات وفي اغلقه من هو علامه الهم بدون دموع والحزن بدموع الله انا على هذا تعريفنا للحزن والهم طيب يلا وش تعريف السعاده والفرح السعاده سعاده والفرح فرح واضح سهل جدا السعاده جاك خبر وسعتك حلو اي معي والفرح انك تفرح لشخص ولا شيء جاك مستقبلا وفرحت فيه ايش بدك صح صح السعاده ابو علي لبيك ها لا هذول اي لبست موضه ما شاء الله عليهم شوف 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 الاناقه شوف الجمال ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله انا انصحكم تشوفون اناقه هذا الشخص الانيق هذا هو قدوه في الاناقه حق اناقه شوف مو مال عينه كل شيء اقول يا عبد الله ترى قال هذه موضه ليش يدري عاي لا يعني يقول مقلوبه مقلوبه اقلبها وين هذا ايش الظالم اول مره انا اشوفه احس منها مقلوب ان شاء الله تبارك الرحمن احفظك اسلم يقول على راس عيطا دونها مثل عزم الطير رفعنا على القمة حاجاها بيا رقنا ما عشنا على حب المناكب ودهن السير وهماتنا ما تخضع إلا الخالقنا رجال تعودنا على العز والتقدير يما ريبنا التوفيق والله موفقنا لمن حربنا القوم راح الكبير والصغير ولمن عطينا الوجه والعهد ما بقنا نعبر بقوة عرف ما خاننا التعبير اللي جفت حلوق العرب ما توهقنا الأصحاب تفرق فرق الألماس والقصدير نعرف الصديق الصادق اللي يصادقنا وردي النوايا رفقة ما وراها خير تضرك ليالي العمر ليلتي فارقنا الأصداق الأصحاب تفرق فرق الأصحاب تفرق فرق الألماس والقصدير نعرف الصديق الصادق اللي يصادقنا وردي النوايا رفقة ما وراها خير تضرك ليالي العمر ليلتي فارقنا لعله افدل يبعيد عن التقصير حقوق الرجال ما انتفي عواتقنا وصلنا هدفنا وانت يلي تحث السير تريح ترى ما عاد يمديك تلحقنا
هذا أسأل من المعروف واللي يصير يصير وهذه مناهجنا وهذه طرائقنا. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. ابونا ارتاح كابو غلوقه ما تجي. ريح عمرك ريح عمرك. ايه ريح ريح الفريق ابو ناصر. لا ارحب خلاص ما باقي شيء. احنا طالبين من قصيده. ايوه اللي يقول اللي يقول انا لسانه مبعد عن الشعر وملاحاه واللي في شعر دائما تضبط اخلاقه. هذه كديتها قوم من كد التكاسي. لا كديتها كد الويل والله اني صادق. ولا عطر حق الجمس. الجمس ها الجمس. لا احنا نبي نسمع منكم. انا خابر فيكم. نعم. شعاري ولا ابشر بسعادك. ابشر بسعادك. نعم نبي نسمع منكم يا ولد. بعدين في شخص عندكم من ايام غير قصور فيكم يحب بلبل ويغني فلبل بس اني ما بعد ركب الموجة لهذا الحين. كما ابيات سويت في محمد بن علي الجنيبي رياله ونعم مثلكم وشرواكم. ويقول للشعر فنه وساليبه ودابه موهبه مهوب كل واحد يجيده يستلذه كل من يفهم خطابه له مواضيع كثيرات وعديده ولنا لابس معانيه وثيابه شاعر يترقب العالم جديده اذكر الله واحمده قبل الكتابه له جوس بالجزالي قصه قيده وسر يفضل مشعر مسر الذياب وكل بيت يعجز الشاعر اصيده كيف لاقى المدح في من هو رقابه في محمد راعي النظره البعيده من ربوعي هل سيوفه هل حرابه كل منهم خلف المجده الحفيده دولتن عظمى نحن مهنا اعصابه مجدنا يشهد على الماضي جديده وانتهيني بي ولك عزوه ولابه فارس من قام في وجهك اثبيده فرك مجدك وفعلك ينحكابه عزبتك من واميسه المجيده من ينافس عزبتك كنسل ركابه ما يحقق في وجودك ما يريده ابو علي لا من بغاه الشي جابه كلنا على الموقف الكايده نحيده من ينال العز عاده في شبابه كل ما طال العمر ربي يزيده بالكرم تمطر يدك كانها اصحابه تجتمع بك كل الاوصاف الحميده خصك الله بالشهامه والكرامه هي على خطواتك على العليا سديده. يا سلام عليكم زود صح الله يسع. سلام يا محسن اسلم. وش يقول؟ يقول لي فاطر اليوم احلي ويش احليها؟ طيب اللي تقود العشاير سنها باشا الله الله سودا يحاول وبرها في مزاريها والمتن المنوشينه ما حد الناشه جليله العظم وثقال مواطيها وسن رقبتها الباقي العمر نعاشه وان شفت شبحه نظرها رسم ذنيها سنها تنوش من العالي تنواشه ترجح لصوت الموده يم راعيها ملحن على سكه الهبال شواشه ونغبش ولا الخباري من مناويها معدر من اول مخيله هجل رشاشه كل الدبش في نهار الورد تليها مقام الحزب هالراعي محواش يا ما سهرت الليالي في مشاهيها كم ليل ناخذ تساريبه ومغباشه نتعب لها في هواها يوم نغليها واليوم طاري تماثيل على الشاشه يشين جو علي يوم نطريها من يوم مقهوبها والنفس من داشه ولا المرض كان ما خدت الثمن فيها لو قيل شيء كان مصدق واستلم كاشه والامر لله وجميع الناس يرضيها كم واحد يفخر بوقته ولا عاشه وعسان يسلم من الدنيا وبلويها لابد يوم الفتي يجيب طراشه سلامتك. سلام يا ابو مصر. هذا يقول انا في علاوي نجد مبسوط عند الذوب الله الله مع راهيات في ذرى العود محسوده مع شف فاسقة القدم والعمر محدود مايك لا لا بكل مايك وعدها. ايه. اعطى مايكك يا. لا لا شغل خلاص. يقول انا في علاوي نجد مبسوط عند الذود. مع راهيات في ذرى العود محسوده. مع شفها سكت القدم والعمر محدود يوم ان اكثر العربان بجنيف والسوده سياحه مع دودي. بخمسة نجوم تجود في منتجع مميز وعالي الجودة ولا حسد إيه ولا حسده البانكك لو قالوا هواها قود عسى الله يهني رئيس الهند بهنودة ولا همني جلب المتابع ونشر الكود ولا همني إعلان خصمه ولا كوده تحت دبرة الوالي يظل فكر ويرود مناهل جزيل الشعر ونوثق بنوده مع السالفة مع لا مع النابغة نارد على عده المعهود مع
ما ادري وين راح فيها جزيله الله هلا مع النابغه نارد على عده المعهود ونجدد جزيل القاف من سالف عهوده سلامتكم الله يسلمك. يطول من دارك لكن دامكم طر لا والله ما يجي محلك والله حلق قدام ما بقف والله هني والله هني بقف والله والله هني بقف خلوا الدعوه ريحي أغني أغني فأرسلت له البيتين والله ما أدري لمن لكن اللي تقول فيها أشهد إن الحب الوا والفراق عقوبة وأشهد إن حقي هضمته والحق رفي عيني لآخر أرد علي قال أنت يلي في زمانك دوب قلبك دوبة دوبة يميز مرار الناس والحلوين أنا عشت الواقع وعشت على ما جوبه وما رضيت إلا الله يقديني وينهيني من مدارس وقتنا لاحظت كل عجوبة حتى شفت المقبلين بصفة المقفيني وهني الدالة اللي عايش بغيبوبة سالم من شر الأقصين وغذاء الأدنيني رفقة ما هي على طول المدى والكوبة لو بنت صورة من مشيد مثل صورة الصينية بعد خلق الله يبي صوبي وأنا ماني بصوبة إيه بعد خلق الله يبي صوبي وانا ماني بصوبه الله الله تجي اخرها يقول يا وجود الحال وين الجاد للرعبوبه من تخدرني بطرفه عين وتصحيني وينها وين الغلا ما كانها محبوبه كيف تجفاني وانا ماني من الجافين علموها شرهت الصاحب على مصحوبه كانها ما هي تدانيني فلا دانيني والغلا ما هو للغالين دوبه دوبه الغلا من عهد ابو نادم ليوم الدين سلامتك طيب الله يسعدك اسلم يقول مرحبا يا شناح العذراء الوطيه الدول اللي ما يوجد في جميع المشاهد الله الله العذب بالمشاعر مثل لعبه العبيه ورقليلي ترى قلبي من الود صافي ونصبي نصب عود ندوب اخذ له بنيه العذراء يخلي لنا المريض متعافي يا سلام صح الله يسعدك يقول ابدا بدايه من بدا بالشعر وابيات القصيد واقصد قصيده اللي يجمل قاصده في اهله وابدع بدع اللي يجمل بادعه باللي فريد واجيب من جزل الفرايد والوفا طبع له من هاجس اللي لا بدع عن النوادر ما يحيد هاجس يجمل من يدور للجمايل كلها فنشهد ان قدر الخوي الربع له نوع فريد وسالت انا اشهد وانشد اللي من يلاقي حل ترى الخوي مثل السلاح اللي يجمل ما يبيد ابقى معك لو ضاقت الدنيا عليك ابغلها لانك ليام انك بغيتها بمزهمتها ما يحيد يجيك ويوقت على ما بغيتها يحلها فهذا كلامي وقصدي اوضح واعبرها قصيد للي جهل في خوته يخسى يمنها ملها يكرم السامع يومه جهل في خوته يخسى يمنها ملها ما شيت ناس اعدهم مثل الاخو بلا جحيد يكثر مزعله العرم من شانهما وعلها سويت فيهم كل طيب وكل علم اللي يزيد باللي تجمل شاربي فيهم ولكن خلها هذا ترى طبع الردي يجحد وذا لأنه زهيد لأنه ضعيف ومطمع كسب المصالح كلها ولا يتحسف كل من هو فاعل العلم المجيد ما يندم للي تفشل والفشالها شلها قبل الختام وقبل مختم بالختام وبالقصيد اسمع تسمع واستمع باللي تجي عايد تعرف المعارف لي رصيد وسلام تسليمة توفى والغانمين اندلها سلام الله يسعدك منو ابو سعيد تفضل ابو سعيد طبعا احنا جينا جرب الدلدة معك تو ما شاء الله ما تقدرناه الا على قول النبي اسلم نازل يا مروان هات هات يا مال الشحم هات قول ترى عدلنا على ابو الشحم عدلت زاد زاد على ابو بالله تفضل تفضل يقول لا العظيم بلح بلح يا شنو يا ما راجل يا ما راجل يا ما راجل افتحوا بيبانكم حنا لفينا طيب يا
ما راجل يا ما راجل افتحوا بيبانكم حنا لفينا ويا ما راجل يا ما راجل يا ما راجل افتحوا بيبانكم حنا لفينا يا سلام عليك ايه ابو سعيد ربي سلام نكملها سلامتكم وانت سالم صح سالم بيض الله وجهك بيض الله وجهك ابو سعيد فيها للتنويه اصبر دقيقه للتنويه فيها تكميل على القصيده وراح نعرضها ان شاء الله قريب بتدشم بشيله بيا صوتي انا كل بعد خمسة كل بعد خمس ايام البيت يعني كل بعد خمس ايام طبعا سام هذه وش؟ لا لا بنسمع من العيال انا بسمع والله يقول البارحه يا طول ليلي غدا ليلي تبين شعاع الشمس محتنت برقادي اعد النجوم الساريه والعرب ممشين هذا ابن شايق الله يرحمه اعد النجوم الساريه والعرب ممشين واعد الاسامي واذكر اجر الصوت وانادي وارفع الصوت يا رجل ما بخرب القصيد بس سلمت الحايفة اللي هناك وفاتني يومين يوم وطني ويوم التأسيس في سنة واحدة ولعلي حنيت ودي أرجع أحتفل والسنة الجاية باقي يومين على اليوم الوطني وارسلت لأبوي أبيات كتبت فيها الغريب اللي حنينه فاضل دياره وناسه طيب قبل كفوف الصور وبعين حاسيسه تفرج أرسل حروفه سلام وخط من باب الحماسة أبشروبي يا أهلي وحصان هقواتي مسرج كل ما استقبل داره دين ومجاد وسياسة كل ما استقبل داره دين ومجاد وسياسة تنتهي القصيدة عند وراح متوشح علم داره قبل عام التخرج سلامة سلام صح الله يسلم سمعونا بهر الدية بيني وبين الشايب سلام أرسل لي الشايب أبيات وما هو في الديرة والشايب ما هو بشاعر قال لا يا فهد يا أبوك بوصيك لأجوك الضيوف الجناب الدمث نص الكرامة يا ولدي وجلة الرفيق يا ابوك خلها في ذلوف ودمح الجلات ما يشتك يا كود الردي وجلة الرفيق يا ابوك خلها في ذلوف ودمح الجلات ما يشتك يا كود الردي والمراجب المتعبه وانت شيف من شيوف وانت راشقح منه يتوب المعتدي عليك جود والمراجب المتعبه وانت شيف من شيوف وانت راشقح منه يتوب المعتدي والنبو تطويفها عليك حذر لا تطوف لعبتهم العبها عليهم لعبه الكيعن يا ولدي رديت عليه قلت مرحبا واعداد ما هل وبل من قنوف وصي تكتب شرب هاجي عليك على الدنيا مدي ما تركت لنا مراجل حفتها يا العود حوف كشبتها وتعبتها نذرا على ايام شندي فلكن دندن واحتجم وانا على الداعي خطوف والمرجله من دونها ما قل حيلي وجهدي اعيش بشرف العيون كامله الوصوف واموت ما تتعج من دون بلدي وسلامتكم طيب دانكم في ميزاني استحق التقدير واحترام استاهل وقول يقول على طاري المسرى وكم يبعد المشوار انا والله اني ناوي لسري الليله انا يا ولد سلطان قم شغل الفكسار ترى خاطري قامت همومه تغني له من شبيلي احرك شمال وتنص القار طريق يخلي مجمع البلع على الزيله اخذ مفرق الطوقي وخلى النفود يسار وحذراك تسرع قدمك شوي تحويله اخذها وتله السنافي وعطها النار وينقص الميتين له انت من ميله وحول على الصمان ديرتها المقدار ودور طريق الى التريبي يودي له ولا يقف الا عند منصايب عمار حسن يوم حاش الطيب كلها على جيله ومرحبا وهلين ومكرم الخطار رفيع المقام اللي على الطيب سوي له وانا دون مدح يعرى مقبل المعذار رياجيلي وما تعرف رياجيله وتمت وصلى الله على صفوته الابواب ما تكشف بارقي في مخايل اللهم صل وسلم صح الله يسارك ويسارك بيض الله سب لا لا ما نبعتك الجبس ايش اسمه اللي طلبت اول من اليوم بعلمكم لا بعلمكم حق تلبل شاصل الجمس لها لزوم
وزد خلاص لزومها ما عاد. يقول انا لي سنه مبعد عن الشعر وملاحاه، ولا في شاعر دايما تضبط اخلاقه، وانا يوم اغني يطرق الورق حلو اغناه، ولا هاضني للصوت والبيت وسياقه، سوى مد خير ركز العصر ممن شاه، ولا مسيت غير البرق يجذب تشيعاقه، تلاحم عقب نقر الهبايب وثقل ماه غدوقني يعلم بغدقه نوض براق، تلاحم عقب نقر الهبايب وثقل ماه غدوقني يعلم بغدقه نوض براقه، هزيم رعده تقول هرش على المسقاه، يقب الهدير وما يحلمه على ساقه، يكوسر عليهن عقب ما قصروا في اخطاء، حريص ما يدخل في امهاته ولا ناقه، يكوسر عليهن عقب ما قصروا في اخطاء، حريص ما يدخل في امهاته ولا ناقه، لعل الهبايب تدفع شرق من مبداه، ولا يركز اطرافه ولا تبكي احداقه، سوى فوق من هذه يرسومه وذا مبناه، وهذه منادي فعل كفه ومعلاقه، لعل اوله يهجر بدمع الرضا، لا تلاه انا عشقتي في الارض والارض مشتاقه، لنا معك ياسف بن الصحاري على المشهى شديد ما يتعبنا ابن البيت ورواقه، يقوت بدوي كل ما جر بت وداه، تشوف الفرح في موق عينه وفي اخلاقه، لا قامت تمزع عقب صوته من المثنى، هرري بنوم في الوطا ركز اشناقه، ندبها وطش لها العمامه ويتشعى على الماد، واصبح وايت البل على الساد. سلامات صاحت ابدان من جميع. عندك عود؟ العود طافي. ما العود طافي بننعش بقصيده، ما نمجربين عنك. صح ابدان يعني ما ادرك. صدري بعض الاحيان من دنيته غلق، يصبر وهو يا كم من الصبر عانى، والعقل في مستقبل ايامنا علق، لو حاضر همومه عليه اتدانا، ماني بحس الخلق يا حاسد الخلق، لو نسلف الضيف وجبت عشانا، نصمل على المعزوم وحجاجنا طلق، وندسم الشارب ونكرم الحانة، يا من بنا ما عليكم زود، يا من بنا من كان من دنيا تقلق، ثم تقلق الدنيا لصارف حمانة، نفلق هموم الناس بسطورنا فلق، لو كان ديور الوقت يبحث خفانا، اللي يخلي ضيقتي توصل الحلق، اللي يعذربنا هو في ذرانا. يسلوك صح الله يسلوك. من هو حسان؟ وين الله يطول. سمعونا يا ولد، احنا ترانا اول مره نجي معكم، ما ندري الشاعر من هو، المنشد من هو، غير شر. انا والله ما لي شاعر لكني متذوق. ابد اللي ودكم هاتوا. يقول لضاقت الدنيا عليك وتشاويت، خلق الله اللي فرخها كان واجد، ومن العرض والصوت والثوب مليت، وقامت عليك هموم بقعت راجل، فارفع يديك لخالقك لا تبضيت، وادعو تراك اقرب لي صرت ساجد، ووقت من اوقاتك للاوقات توقيت، وسجل لنفسك المساجد تواجد، وابشر فزعت حامي الدين والبيت اللي هجرت معها ويجي ساجد. لا اللي بيضحك ابراهيم بيض الله وجهك. هذه القصيده من كثر ما التعليق. لا لا وش تسوي ابراهيم اللي يضحك؟ عندك عذراء تضحك ابراهيم؟ الرجال يعد قصيده تضحك ليه؟ لا ما انا اشهد ما عندي الا هي يا ولد. قصيدته ولا قصيدتك؟ سم خلك هذا انا صاغي. ابشر. المهم يقول انا لي صديق ان كان لي يصدق الصدقان، الين التقى باحباب قلبه وخلاني، انا ماني بقايل صديقي ترى خوان، ولاني بقايل صاير من بينه عدواني، لكني اشوف انه بدا يتبع الشيطان، انا اعوذ بالله منك يا كل شيطاني، انا ماني بجاحدك يا صاح مهما كان، وانا ماني بناسيك يا دربه الايماني، انا خايف انك تحطني بعالم النسيان وتنزل الصداقه كل ابوها وتنساني، انا عارف انك شهم ووافي وبطران، لكن الزمن غدار ولا لها اماني، وروح الزعل اجيتك وخاطري زعلان، اسوي المستحيل ان جيتني وانت زعلاني، علشان اسلي خاطرك ماني بندماني، ذني قطعت مواصلات كله خلاني، ولا صديقي كلمتين قلتها من زمان تبقى بذاكرتي على مره الازماني، ترانا مثل الاخوان واكثر من الاخوان، وترى اللي يصيبك قبل يصلاك يصلاني، احس بهمومك ومواجعك وهوى الاحزان، وضيق انت ضايق خاطرك يا كحلاني، ختام الكلام ان كان وسوس بك الشيطان، بقول يا الله اني اعوذ بك من كل شيطان. يا سلام اسلم فهمت يا اسلم وابو علي يعني احنا نبغى نتقرب منكم من كل شيء عندكم، عسى الله يعيننا عليكم ويعينكم. ما ابغى شيء، ما ادور، ما ابغى نقاط، نقاط ما في. المشكله ما اقول لك دور اسمي في الجوال، الجماهير ما عينوه، ما ابغى سالم. لا لا اسمك اسمك من اين هالليله؟ يا رب يطول في حياتك. معي خوي اللي شرواكم. شرواك الطيب. قد اعطيت الربع قصيدته وسالفته، وهو والله اني لو اقصد فيه كل صباح وكل ليل، اني ما اوفي جمايله عندي. من تهامه خلان بن عامر بن معدي بن مايقه ونعمكم به. سويت فيه بيتين والله ما هي اللي في الخاطر.
علومها عندي طيبة طيبة من كثر العلوم الطيبة عندي ما زلت أحلف كيف أسوي بالموجود. قلت عاونوني يا الربع عترون. يا معادة يا القرم لا تشفق على شاني رجلي على الكايدة دايم نظريها رجلي على الكايدة دايم نظريها لك باقف يا افتخر به كل خلاني ولك سمعة ما حد يقدر يضاهيها ما حد يقدر يضاهيها سعد الخوي لا غدا في الجو دخاني سعد الخوي لا غدا في الجو دخاني يقضي لزومه ويغديها ويعشيها يقضي لزومه ويغديها ويعشيها تقلط مقالي طمير عند ابن ثاني ويسوق لك دالة لجلك مسويها ويسوق لك دالة لجلك مسويها يا خوي يا مسندي كان الله أحياني ما تأخذ إلا الجميلة وأنت راعيها ما تأخذ إلا الجميلة وأنت راعيها سلامتكم جميعا سلام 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 هذا الصدق والواقع ما هي بي شاشة نعشق المراجل نعشق المراجل ولو انها تتعب نعشق المراجل الصدق والواقع ما هي بي شاشة نعشق المراجل نعشق المراجل ولو انها تتعب نعشق المراجل
مشدار.